كما عندنا المقدم السي يوسف الشباني باش يتسلم الشهادة ديال المشاركة ديالو من عند الاعضاء ديال اللجنة التنظيمية، واللي غادي يسلم الشهادة ديال المشاركة للسي يوسف. الله يحفظكم، الله يكثر بكم والله يحفظكم دائما. كابتن سير دي بالك، راه قبيلة هربنا من هنا.